عيني يا عيني يا عيني. افضل هدف المقطع. ما ادري عيونك شوف. بينشب لك. وسلم لي. تخيل انك تشتري اغراض Rocket League، واذا ما استلمتها خلال 24 ساعة راح ترجع لك فلوسك وتاخذها ببلاش. ما يحتاج تتخيل، هذا هو كايزن. ودك باغراض، credit، رفع rank، حتى تقدر تبيع لهم الاغراض، كل هذا وبارخص الاسعار حرفيا. وعندهم كل المنصات، كل طرق الدفع متوفرة عندهم، حتى ال Apple Pay. لا تنسون كود BSL قبل ما تشترون. يعطيكم العافية، خليكم مع المقطع. السلام عليكم. اليوم جايكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم مقطع Rocket League، واليوم معنا وجيه. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا، حياك الله. الله يحييك ويبقيك. فكرة المقطع قد نزلتها مع روقان، كان اول مقطع عبارة عن باكجات واقيام. الباكجات راح تحدد وش راح تلعب فيه في الاقيام هذه. اذا ما طلع لك سيارة راح تلعب random. قبل ما يبدا كل شيء، كود ال item shop BSL، موقع كايزن، الرابط في الوصف، كود BSL يخصم لكم باذن الله 3%. المقطع هذا كنت اتوقع يوصل like، فانا Rocket ما اوصل لايكات كثير. ما عليك، توقع انت وان شاء الله الشباب ما راح يقصرون. انا اقول 6000 like يعني. انا اقول برضو يلا 5000 نشوف، او 6000 ان شاء الله، عاد ما يقصرون. 5000 كثيرة ترى يعني، ما يبغى بس تستاهل، والشباب ما يقصرون. يلا عاد وذا like شباب، كل الازرار يعني. حجر ورقة مقص، من يبدا اول؟ اسلم نظامك كذا. يلا يلا، حجره يلا. ورقة مقص. مقص. انا حاط ورقة. okay يعني انت تبدا اول ولا انا؟ يلا انا اول. يلا اختار. اخر مرة فتحت باكجات ايام الجاهلية، ايام المفاتيح، تذكر؟ يا اذكر شحنت 400 ونص، ما ادري دولارين ونص. نشوف النقطة لمين، لي ولا لك؟ طبعا ما نسينا نقول نقطة، يعني نسي يقولها سلوم. ال rare okay طلع لي rare decal، يعني اذا طلع مني اعلى painted نقطة. okay يعني يصير نقطتين، ال rare نقطة، ال very rare نقطتين، مبارك 3، exotic 4، mystery 5. كل painted يزيد لك نقطة فوق النقطة اللي أنت ماخذها، أو فوق النقاط اللي أنت ماخذها. يلا أنا الحين طلعت لي لصقة دومينوز، يعني غالبا بلعب دومينوز، يعني إذا طلع لي نشوف ايش بيطلع لي. يمكن يطلع لك سيارة ترى تلعب فيها. فبسم الله نفتح زي ال packet حقك. يا رب يا كريم، يا رب. okay السلام القم. أنا 1-0 لي. تخيل لميتك آخر شيء. والله لا اضحك عليك يا رجال. يلا بسم الله، عندي والله قهر. متفائل بحظي الخايس. انا احس انه مبارك الحين يطلع لك. بسم الله. والله جبتها. اسلم لي اسلم لي، والله جبتها. هذا fury، هذا decal على الفينيكس زي ما تلاحظ. يلا عندك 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 الحين. والله يا قهر يا عيال، مخطئ مخطئ، ابغى افوز. ما في حظي. ايش فيه؟ المستوى ذا يا سلوم. لا ادري انه حظ يعني. يلا حسابي في شيء، انا حسابي في شيء مستحيل. انت اللي فيك شيء مو بحسابك. والله شوف، 1 2 3. تخيل عاد يطلع لي mystery. حلو، انفرد مرة ثانية. مرة ثانية. yep يا ساتر يا ولد، كلها ديكلات اللي قاعدة تطلع لي. واحدة الفينك، واحدة دومينوز، واحدة اوكتين. ايوه هذا اللي كنت بقوله، والله كلها سيارات جامدة. بسم الله نخش على ال package. اخيرا اخيرا. طيب اعطونا painted. بس ال import اعلى صح؟ اكيد اعلى. yep ال import 3 نقاط. انا الحين 4 وانت 8. اي صح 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 صح. يلا روح. يلا بسم الله. يا رب يا كريم. اخر باكجين، اخر باكجين. شكلها rare. اسلم لي السيارة ذي، هذه اخت الباتموبيل. والله ودي هذه ما حد يلعب فيها ذي. ودي اخذها ذي يا سلوم واصفقها في وجهك، والله احسها والله العظيم ذي السيارة غريبة، احس ما قد لعبت فيها الظاهر. بسم الله حلوة. Exotic يا رب painted يا رب. اوه painted. 5 نقاط، 5 نقاط. يعني كذا نظامك تهدي في البداية، قدم الغشيم والحقه. الحين 9-9 تدري؟ والله نظامك قدم الغشيم والحقه. والله الكفر عاد يا ساتر. كفر ما حد يلعب فيه يعني، بس انه هذا ال blooper اللي قبل شوي صح؟ لا مو blooper، لا خلاص كفرات ايام الجاهلية. بسم الله. والله ما قفل ملفك انا واثق واثق. Import okay. Painted. Yep painted. Painted يا ساتر، يعني الحين 4 نقاط، يعني 13 عندك. 13-9. يلا اخر باكجين لك وانا باقي لي اخر package. يلا نطلع من ال package، نفتح، نطلع من نفتح، بعدين نروح لل يا حركات فيفا. كنت ايه فيفا. بسم الله. Okay very rare. القم حتى ما هو painted. القم القم القم. والله فاز علينا صراحة يعني ما اشوف وجهك الصدق، يعني واضح انك زعلان. كاتب ال game. خلصت باكجاتي انا، وقت باقي واحد. لا خلاص 5 باكجات. تبي سادس؟ لا ما احتاج، ما احتاج. انا اقول نروح rank حلو، ونحط السيارات اللي طلعت لنا. بس شو احط سيارة انا الحين؟ شو احط؟ انا طلعت لي السيارة هذه، الظاهر لازم العب فيها ال pink صح؟ هذه طلعت لك، okay العب فيها يعني، الله يعينك والله. ايه عاد انا الحين وش اسوي؟ اسوي random. توقع السيارة طيب قبل ما ذا. انا احس انه بيطلع لك، احسه يا Venom، احس Gizmo كذا. روح انا واثق انه Gizmo. Fennec؟ لا والله صادق انت. okay Octane خرشتني. اي مشكلة معدله النخلة اللي فوق اهم شيء. okay شوف والله ذي مش بطاله صراحة يعني. والله شكلها تحس مرهم. يو احس ال boost يقهر، بس يلا ما ادري ايش ال boost. طيب اسمع، انا عندي فكرة. ابى احط سيارة random، يعني يحطون تعديلات باختيارهم، بعدين برجع احط السيارة ذي نفسها، بس التعديلات عندهم، فهمت؟ يعني كفرات، boost اللي فوق السيارة وذا. شوف انا احط random car يا رجال، ما يحتاج عشان ما يطلع لك boost يقهر، يعني السيارة كلها تقهر اصلا. بس انا كذا سيارتي انا شوفها. يلا go. يلا روح الحين كون rank ها 2 في 2. بسم الله. وش العالم ذا؟ هذا كازاخستان ولا وشو؟ اللي يعرف يا شباب اكتبوا بال comment هذا علم ايش؟ وانت سلوم وش تلك العلم؟ والله شوف دقة الشرطة ما ادري. الحمد لله سلم joining. يلا جاهز تلعب السيارة البيض؟ لا تنكر من صوت boost ي ها؟ لا تنكر من صوت boost ي، اقسم بالله انه يغبن. اما غيرت اسمك، اذكر اسمك كان شو اسمه؟ من الاسم ذاك اللي تكيت فيه واجد انت. ايش كان اسمي؟ اوميج مدري، لا مو oh my god. شوف والله يا صوت ال boost يا وجهي يغبن صح؟ لك؟ الله عاد هذه لو انك مضيعها بحط لك عذر ان السيارة خايسة. صوت الجمهور يجيب ازعاج. قاعد تشوف اللي قاعد يطلع من وراه. trail. اسمع ال trail. صدق ما شفته، بس امسك. اسمع ال boost اللي ورا يا رجال. ال boost هين شفته، احس تقصد اللي يطلع. okay العب بيها. تك. يا عمري حلو والله شوتك. اعطيك؟ روح. والله سبق. اهلين ارجع يلا، ها اعطيك الدفعة والله الدفعة المعنوية. قرب عليه. اهلين طريق. سبقته. يا ولد كم مرة انكات ترى ما ادري والله، كم 1115؟ اتوقع champ. اوه العب. سلم لي. معي خليك مد. يلا. امسك. يا عيني حلوة. والله كانت ورا شوي ف ما ادري ايش قاعد اسوي، قمت ارقص. والله يا صوت ال boost يا اخي ودي اصمت اللعبة. بعيد. سلم لي والله حلو. كيف السيارة معك؟ والله انها تجيب شطفت ال boost. اقلع ابليس. والله يبي لك تغيير مقصات انت. لا نطه هي تجي. okay GG. هدف صح؟ yep. What save. والله العظيم انا كيف بلعب ال game جاي ما ادري، شكله random ثاني. اما اي لازم random ثاني. طب هذه لعيونك شوف بينشب لك. وسلم لي. تكفى يا اخي تكفى، وش الحظ ذا؟ okay الطق الخايس والله، طقة العارضة وسريعة طق مخيسه اقسم بالله. عندك عيني عطاك. شو مسوي معرق هذا؟ الله يهديك يعني. عندك اضغط عليه. اعطيك لك تجيبها. سلم لي. okay nice. سلم لي على هذا. اوبا ودي اصدمه. لا تنجر easy. والله امشي. ايوه والله جابها. ترى يخرب يعني. احشر. X حط X الثاني. بس انا حسبته مو بجاي. لفيته. هذه لعيونك. المرمى تسويها؟ والله هجت الصدق. حلوة السيارة متواضعة وكذا. بس. جاء الثاني. هذه لعيون المشاهدين الكرام. لك بعطيك ها. oh my god. وصلت. بس ما ادري ايش فيها. انا كنت بسحب عليك بس مستي، بس اول شيء كنترتها غلط طب علي ذا اللي قدامي. والله من السيارة خل عنك بس. احس انه كل شيء. لا عادي ترى فرق السيارات اذا ما تدري، دائما الناس يتفلسفون يقولون لك السيارة اثقل من السيارة دي، ترى كلها موحدة من ناحية سرعة ومن ناحية خف ومن ناحية لعب، بس فرق ال hit box. والله معليش بس ثقل والله انه فرق. من ناحية وسوسه هو لا شك يعني. جربت يا رجال ال Aston Martin انت حقت 007؟ اي. ديك. اي. اقسم بالله انها. وينك؟ في بحرينك. بس قهرتك صح؟ والله قهرتني. كان معي boost شوي. طيب لك طيب. المنوبة وجع. فوق فوق فوق، لا تطيح تطيح يا عيني. روح. جت ضعيفة. GG. يلا ال game الاول. والبيد rematch rematch. GG. يلا بسم الله. ايش يطلع لك؟ على ال random الثاني يا رب. شوف انا اهم شيء ال boost انه ما يكون ينرفز زي ذا. يا XDevil الظاهر صح؟ XDevil صح؟ اي XDevil، بس يا رب ال boost. Okay magic missile. حلو حلو. يلا واحد، check على سيارتي، اثنين، ثلاثة. والله اني اكره ذي السيارة يا ولد. وش ذي Venom؟ لا دي سيارة منها في الحقيقة. يلا الحين لازم تجيب لقطة جامدة، يا انت يا انا. والله. Okay، اذا جبت لقطة جامدة يضغطون like ويشتركون في القناة. ويشتركون في القناة. يضغطون like. قناتك اهم. يلا يوصلون 150,000 عندك، يوصلوني 850,000 عندي، بسيطة. Okay. اوه وش البداية ذي؟ والله فقراني. Okay. Fake. بسم الله على قلبك. الو خشني. الحين ليش جايني؟ طيب سويت fake ليش جايني؟ Shoot ولا ما يمديك؟ هو بنتصدم ما عليك، كذا ولا كذا بنتصدم. يمديك. Damn. اوه assist قهر ما عليه. وش لو تسويها؟ هاي ال shot حلوة بس انها بطيئه. اسلم خربت عليك، ما دريت انك بتطير. يا رجال كنت بطير عشان اخرب عليهم اي شيء. روح. عندك؟ حلوة. خذ ال boost، خذ ال boost يا ولدي. لا ياخذه. معي؟ ايه. لك؟ يا عيني يا عيني يا ملك، يا لعيب يا لعيب يا لعيب. هدف حلو يا شباب، اضغطوا like واشترك. الله dislike. لا حد يلقى اشتراك. شوف ما عليه ما عليه، نجيب هدف ان شاء الله، نجيب هدف. بس ذولي شادين شوي ما ادري ليش. Shoot يا عيني الهدف. لا كانت لك هذه pass. هو جايبها. Okay fake. اسلم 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 لك. الله ماستي من ذاك الموقع. والله يا البستي بخيس. ترى يا عيال في نوم يا عيال، اذا شفت شيء غلط والله شفت الوضع مو طبيعي المفروض هو اللي يصور مو انا على ذا. يا عيني nice nice reset nice. Okay بيطقها لك لك لك. انت بكرم مني. لك. انا المشكلة خلص boost ي وانت. انا خلص boost ي ولا 30 رجال قاعد امشي. لك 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 لك. ها لك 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 لك. ايه كثرنا من اللكاليك ذي. يلا لك. لو يخليها والله بكون متشكرين بس. يلا روح طالع معك. لك. اوه يا ساتر يا لك والله لك. في سلوم number 2 انا اسوي فيها اجر. لعب لك لك. هذه عاد صدق لك. يلا شوف انا بنتظرهم في الزاوية الثانية. لك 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 لك. اوه جايك جايك. يا ساتر والله جابها. ابشي Nice. لك. لا عندك عندك صار ما معي boost. يا ساتر امه يا ساتر ال flick العالي ما استوعبت الا يوم شفت الكورة. اهلين هدفك. يا عيني يا عيني يا عيني والله سيارتنا. Mission failed. We'll get them next time. ال random الاخير، ال random الاخير. بسم الله. احنا كنا داخل حرب. شوف سيارتي انا محطوط فوقها heavy. يعني عشان ابين لك قديش ان اللعبة والله السيارات اللي زي كذا ال hyper car ترى انا اشوف انها ثقيلة بالنسبة لي، ما ادري ليش. تدري واحد من اللاعبين، لا اذكر انه حول في دومينوز يوم من الايام، طق. triple. اوه لا، جاني jump ترى، بس ما عليه ما سيارة عليه. يعني بس هذه العيون. بيشبلك. حياها الله. اسلم لي، اسلم لي، لك- لك- اسلم لي، اسلم لي. والله مقصود، اقسم بالله ابغى اطق في الارض، بس قهر. لك يا عيني. لك. يا ملك، يا ملك، يا دبلها. بطل، يا لعيب، يا يا ساتر، ايش ذا الحظ؟ انا تراني حمار بال double tap ات، خذها قاعده. لا، السيارة السيارة. يمديك؟ هلا فيك. السيارة صار. Oh my God, bro. هذا ال air roll، شفت؟ والله. ال air roll، شفت ال air roll؟ والله. اذا لعبت air roll واحد بدون left right كذا تدور دوران كامل 360. هذه ترى توني شرح لك يا كذاب، ما تسرقها مني. آه، هذا ال air roll عادي. طيب، اي بس اني قاعد امشي كذا، okay. والله ضحكتني، قلب على راسه يا عيني، حلو الكليب. اسلم لي. قدام. اسلم يا عيني، يا عيني، يا عيني يا team plays. افضل هدف في المقطع. بثق انا قدام، ايوه انت ليه كبرت الدائرة شوي؟ رحت. رجال كنت ابغى اجيها في النص بالضبط. سلم لي. معي. ايه جاك، حلو. يا ساتر. والله شاده شاده ذا. عندي، okay بس. يلا يلا. بس. يلا يلا يلا. بس. عطني. يا رب، يا رب تجيك. سلم، ايه جتني، وصلتني. والله لا عنديك لين. والله ما اعرف اطير، ما اعرف اطير. جيب لي فينك ولا ماني بلاعب زين. صدمته. يا ساتر. الو. الله لا اخرب عليك يا شيخ. الو، الله يقرف، الله يقرف، ما تشوتها في وجهي كذا. يلا نروح double، سمع لي. كنت ابيها double reset يا اخي، ما جت. what save بس، what save. what save. يلا بروح. يلا. okay. سلم، تعويض سريع. ها، ايش فيك قمت تمشي reverse عشان تصده لهم بالغلط بعد؟ ايوه، طلع لي ال boost. okay، سلم يا ليل. لي. يا ليل، يا ليل. يا ليل، صدق هدف. والله اني داري، قهر. والله قهر، والله قهر يا اخي، انا احب. خسران يفوزون ذول، بس ابغاها كذا حارش. والله بلكت لهم. what save. هات ال save. والله nice block. طلع. والله مقلع مرة ذا، بلكته. اعطيك. مشي. يا عمري. great. إيه يا شيخ، هذا pass يا بزر، بروح الكورة يا بزر، يا صار معي boost، GG. اوه، بسم الله. والله شاده ذا. فجرت فجرت. قهر، كنت على بالي انها تجي المرمى على طول. بس. عيني. طق. يا عيني يا شيخ. والله يلا. طق. يلا يلا يلا. قام. boost. ما طر معك احد، امورك طيبه. لك يا عيني، حلوة حلوة حلوة. يا التسقيط. ساتر، يا 90. والله great يا pass. ملك، لا لا، nice one. يا ساتر، يا ساتر، يا ساتر. والله توقعتك. الله الحظ شغال يعني شباب، في نوفا عادي يعني، عادي يصير لعب رخيص وكذا، اعذار اعذار كثير اليوم. ترى هدف ها، بس انت حاول تمسك. great pass. جاك انت فلت. ابد، عشان اخر game كذا لازم يطلع اللعب. انا اقول game زياد، لا. لا، لين الله اكبر ها. لا، للمغرب ايه. سلم لي. يا ولد، ملقلق انا ولا وشو؟ ما ادري، في ذا ال game انت في بلا، بس ما ادري وش. السلام عليكم، طيب. هلا وسهلا، مرحبتين. بيطلع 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 بيطلع، بيطلعون يا اخي، بيطلعون. لا يا ال boost يا ولد، والله انه في lag قسم بالله. ابك ابك كذا، ناشب لك ذا فوق. ماني boost، نزل. بعطيك. نزل. حداك. لك هذا ايش فيه حاط password حقه؟ انا ايش قاعد اقول لك من اليوم؟ دق عليه جوال. انا حسبت الكلام، ما انتبهت للرقم. احس انهم بيطلعون، صدقني مو مكملين ال game. okay بفيك. تم يلا. قراني والله. يا عيني قهر قهر قهر، كنت ابغاك الكليت كذا. هدفك. ابغى ابلك. سلم لي كلهم طاروا. اهلا بك في ال champion. اهلا بك في البرونز. والله اهلا بك بال boost. والله يكفختك. بعطيك ها يسار، خليك يسار. يلا انا يسار. عن جد؟ ايوه ان موقتين اصلا 2 2 1 1 2. انا ليش اطير بزيادة؟ اقسم بالله في لا صدق انه شوي يا رجال. هي الطيران كنت واصل لها، بس قلت خليني اضغط boost شوي. جاك والله سفرك. الو الو، ايش في ذا؟ والله تحول. والله هو كان كل شيء كان مضبوط، بس تميلة السيارة الأخيرة هذه فلسفة حقت انه جيب هدف كذا، ال roll حركات كذا كذا ال diamond. اسلوب اقطع شكلك برا. كنت مسوي ceiling finish بس لا لك. ايش في شاد ذا؟ تعال تعال عطني كورة. ايوه ايش اسمه؟ وش ذي؟ fake؟ والله ما يخليك تفيك بس موت ذا يا ساتر. لك امشي. شوف fake شوف fake. اما fake لو داري شفت كذا من اول. الشوتات القوية بالكون، كل شيء بالكون. افضل هدف في المقطع، اللي ما اشترك يشترك في زر التنبيهات، قناة وجهي في الوصف. هدف عشان ما ابلك في اليوتيوب. اخ شيك من كير هذا حقيقة. هدف التسحيب ذاك الخايس ازين من ذا. وصلوا 150,000، وصلوا لي 850,000. يعطيكم العافية. يلا ان شاء الله ان شاء الله. يلا في امان الله.